حتى حاجه، مفتوح للجميع. علينا. حتى les terrains هو حتى les terrains ديالنا ديال المغرب ديال القرب، عرفتي les terrains ديالنا ديال القرب بحال هكا كالقيده. الانسان اي واحد ممكن يدخل ال terrain، ممكن يجري، ممكن هذا كان يستغل هاد القاصرين، يعني من اجل الاطاحه بهم، من اجل الابتزاز ديال والديهم، ومن لا لا اجل لا، ما بزاف ديال كاينش. الامور. يقدر تكون شي حاجة واحدة اخرى كما كيقولوا، يقدر الاعضاء يقدر فاش كدوي معاه على ال terrain داكشي، كيقول لك ال terrain انا كنخلصو ب 5000 اورو للشهر. يلا. وخالتي، كاين حاجة اخرى هي فاش كنفيقوا. شنو قلتي؟ خالتي حاجه. ويلا خالتي راه قاعدة غير انت. خلي راني بحال فهمتو. ما عارفش، ما عارفش. الدراري صغار، قال لك هات على خالتي. خالتو القيده غير حتى هي تبارك الله راه كبيره. ملي كنمشيو l'entraînement الخمسة. غير راه اكبر مني، انا خاصني نقول لها خالتي. ملي كنمشيو l'entraînement. الله يخوي لك الجناب، الله يخوي لك الجناب يا مولاي الشريف. انت يا قد الفرعون، قال لك انت يا صغير يا الشارف يا الهاتر يا مردوم الفم. غيتا غيتا، سمعت. زبدتيها، عطيها غيتا، عطيها. جيت عطاكم بيتزا وكريتو، قلت لكم شحال في البيتزا وقتلوكم ولا اغتصبوكم، ما تبقاش اي حاجة تاكلوها. سولوهم واش كان شي تحرش، واش كان شي تحرش ولا ما كانش. تقول اي حاجة غير غتقولها. شوفي احلام وصوفيا، سولوهم واش كان شي تحرش، لا ما تحشموا، لا ما تحشموا، واش كان شي تحرش؟ دايرين لهم. لا لا، ما كاينش، ما كاينش. يحشموا، يقدروا يخافوا، واقول لهم الا كان شي حاجة خليه يهضر، نوفل معاهم منه. هذاك الثاني، هذاك الباب اللي كيقول لك دخلوا منها، راه قدام هذيك الاسم هي اللي نوفل ونوفل. والا خرجنا من الباب الوراني كيقول لك ما تعاودش تدخل منه، ولا الجميع يدخل. يلا. قعد نوفل هذا. كندور من دور. بالعكس. فين كتبتي لي العنوان؟ انت كتبتي لي العنوان، فين كتبتي لي؟ اه، كتبت لك Crown Tower، l'étage والرقم ديال الشقه. شنو سميتو؟ Crown؟ Crown، Crown. Crown. اه، Crown Tower. صورته ولا شحال؟ صورته. واش هكذا كتبتيها؟ لا. هو. اه، Crown. خوتي عافاكم، عاونونا بال partage، الله يرحمكم بها الوالدين. هذا الله يبارك، خاصو يوصل 10 K. عاونونا بالتكبيس وال partage، الله يرحمكم بها الوالدين، خليو الصوت ديالنا يوصل، راه خوتنا هادو. اه، كنساليو مع 5 الصباح l'entraînement، كنرجعوا للشقه. كنبغيو نعسو. كنبغيو نعسو، كيقول لك لا ما تنعش، نوض نوض نظف الشقه، حيت المنظفه غتجي تشوف ولا لقى شي حاجة غدير لك مخالفة كتصور. وكتخلص غرامه. دابا هذا لو بغيتي تتعامل معاه. كتنوض وكتقول تنوض تنظف، ولكن هو كيشري لك لا لا، خاصك داكشي كامل تشري من عندك باش تنظف. دابا ولا بغيتي تتعامل معاه، لو بغيتي يدير معاك مزيان، واحد المعنى خاص كل حاز صافي. توصل ليه الهضرة. توصل ليه الهضره، هذا قال، هذا قال. شو القوة ديالو صافي، هادشي اللي باغي. معنا واحد ال chambre نيت راه ديال اي حاجة كنديروها اللي صور، جبد فيديو ديال ندير فيه. وهذاك هو اللي سرق لينا، وكي يضربني واحد النهار وكي وما داك ما كيدير لي والو، وفاش ضربت انا مع واحد اخر ضربني هنايا صبعي خرج. قال هو كيقول لك والله ما يخرجني. كيقول والله ما نخرجش نكمل معاه. اه، كيقول والله ما نخرج، كيقول بحال هو ما المهم عطوني التصاور ديالهم كاملين وهنيتكم. يعني ولا نوفل ونوفل. آه. غير سمعنا نوفل، دابا كاينين شي حوايج ما يقدروش يقولوهم الدراري، انت يا ملي تهبط ال live تجلس معاهم انت بوحدك tête-à-tête، بزاف الحوايج يقدروا يحشموا يقولوهم نوفل، فهمتيني؟ اه. غتجلس دابا حنا ما يمكنش كلشي غادي يتقال في اللايفات، فهمتيني؟ donc غتجلس معاه انت وياهم، علاش الدراري ما كاينين شي حوايج، كاين شي حاجة تما، كاين شي غموض، كيفاش هادشي l'entraînement جلس انت معاهم الراس في الراس وعرف التفاصيل، لحقاش ملي كتجلس معاهم انت بوحدك ماشي بحال اللي في ال live، راه يحشموا، كاين بزاف ديال التفاصيل اللي غادي يتقالوا. عرفتي شنو؟ بحال ما كيعطيكش واحد الفرصه، كيبقى يلعب الدراري ديالو ونيش، كيبقى يلعبهم convoqué من الماتش ديالو. حنا واخا نترينيو واخا ما شنو ما يعيطش. حسبي الله ونعم الوكيل. دخلتوا على الفكرة ديالو. عاود حطها، عاود حطها. انا عاود نحطها عاوتاني باش اللي جا جديد عاوتاني يدخل يعاين. الله، الحاضر يعلم الغايب و partage. الحاضر لنا يعلم اللايف. الغايب. هاد النمرة غتصيفطوا لي message ديال المعيور والسبان والطليان. والشوا، وانا غادي نصيفط لكم الانستغرام ديالو حتى هو. ها هو النمره، شفتوها؟ ايوا هضري القيده غير بالك ساكته. بين لنا الصورة ديالو نوفل، بين لنا انا الصورة بلاتي ديالو. ما كانت عندي affaire. ها هي تصويرته. وهاد خليت التصوير. آه. السلام عليكم اخوتي، هاد السيد هذا راه كيجيب المغاربة وكيستغلهم وتيقول لهم حقا راه كاينه الكره، ما الكره ها عباد الله، كيتعدى على القاصرين. les trans. وها هما جاو دابا عند نوفل، ها هما جالسين عند خويا نوفل دابا المنقذ. عافاكم، اللي كيعرفوا يبلغ عليه، اللي كيعرفوا يبلغ عليه. الو. والغايب يعلم الحاضر الاخوان. الحاضر يعلم الغايب، انت يا مبوق. الحاضر يا لا والله ولا يهمك، وصل. غير ضحكتني خصها البوق، ضحكتني غير. البراح سمعتي الصوت هذا غادي خلاص تمام، كم المجموع؟ هذا غادي يولي ترند. خليوني عندي واحد l'appel، انا معاكم. تمام، ارسل، انا شوي برسل لك IBAN. تمام حبيبي، لا انا بس مسوي يلا. ما عندوش كاميرا. وديك ديما جايين قاتلوا، شاري لهم الماء، شاري لهم الفطور. في l'entraînement هما كيمشيو يشربوا الماء وحنا خصنا نطلعوا بنات. الطواليت. شرب سخون. مين هما؟ ولا اللي كيعرف هو يجيب لهم الماء، وحنا خصنا نطلعوا الطواليت نشربوا الجنسية الماء. ديال normalement خصو بنات بنين المغرب. المغربية. تيجيو حتى البنات والدراري. دابا كاين ناس كيجيو فابور، دابا خاصهم. قولوا الله، ولكن كاين ناس معاهم باينة. وما فهمتيش انا وفل راه كيسكنوا معاه في بيت واحد. راه في بيت. لا حول ولا قوة. عريان. الله الله الله، الاستغلال الجنسي تا هو. واحد النهار كان خارج وصوني قال لي راه قلناها لكم، قلناها لكم. قال لي عاد قصير. واش كتسمعها غير تا ولا ما كتسمعيش الاستغلال الجنسي؟ راه قلناها لكم، ما كتسمعوش. ديال دارو ديالكم بحال الخدام بحال العبيد. غادي نمشي نجلس في شي خلا باش نعيش في شي خلا باش نبقى ندير هاد اللايفات، كلشي كيتفرج فيا. اش الراجل؟ يلا. هذا يستغل حتى قلت يستغل حتى البنات الاخوان. كاين الاستغلال، قلتوا لي لا كاين، قلت لهم كاينه شي حاجة، كاينه شي حاجة qui ne va pas. كيفاش انا هو ما باغي لا فلوس لا والو، راه باغي الفلوس وباغي بزاف د الحوايج. عرفتي كل ما جاوش عندك، اسمعنا وفل، كل ما جاوش عندك. غير تنقول لك دير لهم الكاميرا في الدار، راه كاينه شي حاجة، دير لهم الكاميرا في الدار، راه باينة كاينه شي حاجة، راه باينة. اسمع احلام، راه كاين اكثر من هادشي، الدراري ما يقدروش يهضروا دابا حتى يجلسوا مع نوفل، راه كاين اكثر من هادشي. لا بصراحة كاين. محشمانين. شي دابا نوفل غيجلس معاهم، غيجمعهم وغيجلس معاهم يهضر معاهم، عاد يعرف عاد راه ما يلتحق بهم المحامي، وهذيك الساعة يعني غيشوفوا la solution اللي غيديروا. انا قاصر اصاحبي، باقي صغارين. قال لك راه حيد الواتساب، حيد الواتساب. انا هذا حيت البارح طراو. كيقول لك ما تخرجش، كيقول لك ما تخرجش الا ما كنتيش لابس خاصة في المجمع. علاش؟ ما تخرجش؟ باش اصحاب الجماعة يشكوا على يشوفوك كيقول لك بحال الشفار. عطيونا ال partage، عطيونا ال partage يا عباد الله، عطيونا ال partage. بنادم ناعس، بنادم ما عادش كيدير. قال لك حيد الواتساب. حيدو. حيدوا، هذا ماشي مشكل، خليه يحيدوا، شوف واش حيدوا. كاينه ال localisation. انا بلوكيت. كلشي مسجل، كلشي هو هذاك. يحيدوا هذاك يحيدوا. نوفل قالوا في تركيا، قالوا في تركيا يقدروا يجيبوا بالنمره ديالو، يقدروا يجيبوه يجيبوا. بالنمره ديالو، يجيبوه. مزيانه. التصويره ديالو يجيبوه، شي التصويره ديالو يلوحها في الشوارع، يلوحها في كلشي، ماشي في الشوارع. نوفل يلوحها في بغيت الجروب ديال نسولك. البوليس. دابا يجبدوها ممكن sur تمشي place. تشكي ولا خاصك محامي اللي هو اللي يشكي بلاصتك؟ محامي راه جاي مع 6 غادي. جاي المحامي ديالو، جاي مع 6، دار معاهم، غادي يجي المحامي غيتا. دابا ما يمكنش تعطي لهذا السيد هذا، تعطيه شي حل يرجع للناس فلوسهم انا وفل. ما يبغيش. وصافي. بالمحامي وبالك الناس اللي كنعرف غيرجعهم بزز منه. بزز منه، ما خصوش. هو مرحبا، انا مع 6 غنمشي معاهم. سير معاهم. دابا انا الا كان دابا شوف دابا مولاي الشريف نوفل عنده جواز تركي، هو تركي، وغيمشي مع المحامي تا هو تركي، غادي تكون القضية ديالو معززه، فهمتي؟ ماشي بحال اي واحد. وغيمشي للحبس هذا السيد، غيمشي للحبس. غادي يجبدوه. وغيمشي للحبس، surtout دابا هو في السينيور، السينيور بزاف غيجبدوه. الناس اللي كريتو اصلا البارح شاف. عندهم قصرين. وهادو والديهم عباد الله، اللي يحييهم عباد الله. الو الو. نوفل عنده الزاوية في ال clinique اللي داخل يجي عنده. وياه والله ما كذبتي. والله حتى عنده الزاوية مسكين، اللي داخل كيجي عنده. ودابا تخيل جيت الحمد لله. والله ما كيحيد مسكين، والله ما كيحيد. ما لقاوش مساكن، اش غيديروا؟ وراه بنت خالته اللي جابتهم. وهي راه بنت خالته، كنت معاها في ال live من قبيلة. لا هو غير يخلي بعيد واحد القضية، ما يدخلهمش للدار هذه، يبعد. لا قال ما غيدخلهمش، ما غيدخلهمش حيت قاصرين. راه قالها انا. عاوتاني صدقوا في المشاكل. سمع حبيبتي، شنو ندوز؟ ولكن اش نقول لك صوفيا، الا ما دخلهمش عيطوا للبوليس راه غادي يديوهم. لا. لا لا، راه السيد بزاف لهم البوليس، راه البوليس غاديين للدار. صافي. راه غيقودوها، والله ما يفلتوا. الله يعز بوليس تركيا. والله الله يعز، مزيان باسبوراتو في الدار باش يعرفوا بانه التجارة في البشر. هو يا ساره داك المدرب مع كاين شي دراري كيمشيو، كيقول لي علاش، كيقول لهم بغاو يمشيو، ما على بالوش بانه ما على بالوش. الاقامة ما كيمشيو مسال. ما كناش كيفاش لا لا، شحال شحال مرة خونا كاين. حبي، انا راه غادي نمشي، راه هادو قاصرين، والله الا قودها قسما. اجي بعدا، انت كيفاش خرجتوا من المطار؟ درتوا باباكم موافقة؟ عطاني l'autorisation. هذا اختو جات معنا. انت اختك جات معاك؟ هي انت جيتي 16 عام. راه. تخيلوا معايا الدري في عمره 16 عام. في قوضه. كيفاش خرج؟ سير دري بعمره 16 عام عباد الله. ونوفل عطاوه l'autorisation وقال les parents. وهذا 17 عام يكملها غير بشهر، وهذا 17 عام يلا عطاوه الموافقة والديه. دابا غير تسمع عطاهم موافقة من اجل التدريب باش يتدربوا في كره القدم، باش يولوا تما بحال حكيم زياش وبحال هذا وبحال هذا. لا ما يمشيش. فهمتيني؟ تما فين دخل السيد نصب عليهم، فهمت غير؟ لا انا ما غادي نمشي. مساكن بغاو يلعبوا كره في تركيا يولوا بحال محمد صلاح مساكن. اييه. الاخرى احلام قالت لك محمد صلاح. محمد صلاح عيطوا لك عيطوا لك. صافي مسكين واحد الدري قال لي عاش الملك كاين في تركيا صيفط لهم البوليس. قال لي عاش ما يجيبوها الا بغابه. صافي صباح غنشوف هاد قال لي لو ينزل الله من السماء راح اسوي نفس الشيء اللي قال لك انا عندي محاميه وعندي اشارة. انا افضل محامي عندي في تركيا. وراه انتم قاصرين، وراه شنو قاصرين؟ انا ملي كنشوف قاصر كنسمع دري قاصر كنهرب. انا راه مستحيل تلقى معايا شي دري قاصر. انا شي واحد تيقول لي باغي يصوب السنان كنقول له شحال عمرك، كيقول لي 18، كنقول له خويا بعد مني زيد بعد. الشارع نوفل ما يسلمش على قاصر، هو في الشارع ما يسلمش على قاصر. اقعد وسط. يلا عمر يلا نطلع فوق، جبت الكولا يلا نطلعوا. فين هي الكولا؟ يلا نطلعوا لفوق نتغداو ونرجعوا. يلا ماشي نتوما هما، ما تخليونيش وحدك الكلب. انا معاك. شنو غتاكلوا؟ نوفل كيكون جالس طلب لهم المشاوي والدجاج مشوي واللحم مشوي. طلب لهم من الطربوش. احسن مطعم هو مطعم الطربوش في المشويات. احسن مطعم هو المطعم ديال الطربوش. طلبت لهم المطعم الطربوش. ايوا انت اللي اختك نوفل اللي اختك. انا داري ندخل بالصباط باش نقولها لكم. ويلي دار الصباط. سمعتوا؟ ممنوع ندخل بالصباط. ها اول مرة نشوف. انا كنموت على النظافة. الورود اسيدي الورود. شوف النونوسات. ويلي نونوساتي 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 نونوساتي. كنت باغا نصرخ لك وحدك ما بغاتش تجبد ليا فاش كنت طالع عندك. قميصه تبارك الله. لا زوينة. انا الرياضة جيت معاه. نجلسوا هنا ولا هنا؟ غنجلسوا هنا. تغديتي معاه، انا راه بت معاه غيتا. ضربت معاه الكبسه طيبت انا خالتي لطيفة. يلا لصقي هاد الجوج. انا راه سيمانه وانا معاه. جيبي هذيك هنا، جيبي هذيك هنا. الله على جلسه. ويلي انا جلسه. جيبوا الكيسان زيدوا لصقوا. اجيو الدراري. نوفل فين هما النونوسات الاخرين اللي بحال اللي خديتها انا؟ راهما فين راهما؟ انا خديت بحال هذا الحمر. نوفل جلسه كتشهي ما شاء الله. جيبوا هذيك يا اخي، غير حيدوها وجيبوها، غير حيدوا هذيك. هذيك انا كلهم حشمانين الدراري مساكن حشمانين الله يحفظهم. مشيت نخلع. صافي جيبوا الكوس. فتح انت ما تفتحش. حشمانين الدراري مساكن حشمانين دراوش. جيبوهم حطوهم هنايا، ديروا هاد تما باش نجلسوا مجموعين. هاد الجلسة خصك هاد الجلسة هادي. الوليدات باين عليهم ولا الديور ماشي ولاد. الدراري باقيين حليب اصاحبي. يلا شكون يشرب كوكا شكون يشرب فانتا؟ باينة فيهم ولاد الناس مربيين ماشي هاد. الله يخلف عليك انا الله يخلف عليك، الله يسهل عليك. انت خيرك الله يسهل عليك. ها انتم ها يلا ها. وراه هادشي هو اللي وقف معاهم في الخير اللي كيديروا المعاونات والمساعدات ديال الناس وكيوقفوا معاهم والله. ها الواحد يدير الخير وينفع. عطيونا التكبيس اخوتي وال partage. ها انتم شوفوا. يلا اصحاب الصفحات الدجاج المشوي عاونوا بلادي. ها نطلعوا الله يزيدك من فضله. ها شوف الحومه الكفوتات. ها شوفوا ها الحياة السعيدة. شوفوا ها الشوا ها الكفتة. هذوك الناس اللي كيقولوا نوفل يعني ها انتم فينكم الشباب. ارى les sauces. فتح لنا les sauces. فتحوا هادو الدراري. ارى يلا نفتح انا. هاك فتحي. الله يزيدك من فضله. ما تحشموش منين ما بغيتو كولوا. بلادنا مساكن الله يخليهم لينا يا ربي. حيد هاد الكاس. حيد هذا. هذاك الاحمر تشرميله ياك، هذاك الاحمر مطيشه مطيشه مطيشه. هذيك مطيشه فيها واحد منا زوينة تما اختي. ها عشان غتجيب زوينة في الوسط. شوفي ها والصحة والراحة مطرح ما يسري. عاش الملك. قولوا عاش الملك. مولاي شريف مطعم سوري هذا هو اللي جمعنا. مطعم معروف، مطعم طربوش معروف اختي احلام. والله لا هو اللي جمعنا. كون ما كانش عندنا الملك راه حنا مفرتين. الحمد لله. الله يخلي لنا سيدنا ويخلي لنا العائلة الملكية. لا اله الا الله. ويحفظ لنا ويشافيه يا رب. الله يشافيه ويعافيه. الله يشافيه ويعافيه. قسما بالله ما خصنا حتى شي خير. ها انتوما الله يعز المغرب يا ربي. عطيهم صافي، عطيهم هما يكونوا لنا بلادنا. كولوا. واستمتعوا، ها شوفوا كلوا ها. واشربوا هنيئا لكم. والله ما كتبانوش الوجه قبل ما تحري راسك، هذاك البروج، هذاك القاصر، هذاك 16 عام، هذاك 16 عام، والله الحرام 16 عام وجا لتركيا. انا 16 عام كنت باقي تنلعب في البولو في الرملة. يلا. لا والله العظيم هذه شهادة يعني كنشهد النوفل، يعني انا يعني ماشي شي واحد يعني اللي ما كيعرفش نوفل، هذه شهادة يعني كنشهد نوفل بها، يعني نوفل يعني اي واحد جا عنده جيعان انه كيتهلا عنده حقيقة. هذه بعدي بنادم بلا ما يهضر. الصراحة عرفتي شنو غير راه كنا في ال live، ما علينا ما بينا، جالسين كنهضروا في المواضيع ديال النيف والسنان وكيعيطوا للناس وكنضحكوا، تا جات بنت خالته جابتهم مساكن. تخيلي بنت عمي، بنت عمي شهيده. واش على شهيده؟ على شهيده بنت عمي. انا خدمتي ولقيت بنت عمي جايبه لي ثلاثة القاصرين. واش الشهيدة اللي جابتهم نوفل شهيده؟ شهيده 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 راه كاينه حتى هي تما في اسينيورت، شهيده راه كتعرف يعني. شهيده حتى هي راه في الوقيته ديال رمضان، يعني كاينين المغاربة اللي كانوا كيقولوا لها على سميتو، كانت كدير وجبات للمغاربة وهذا، حتى هي تبارك الله عليها والله يخلي لها راجلها والوليد الله يحفظها، الله يحفظ المغاربة. شوف اخويا ولي شريف، الا الانسان لقى ما يعاون وعنده الاستطاعة، علاش لا الواحد يتعاون مع ولاد بلادو؟ ماشي عيب، واش فهمتي؟ والحمد لله. يعني ملي كتشوفي العائلة ديال موسى، العائلة ديال موسى يعني الارياف يعني ديال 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 بصح، يعني كيشهد لهم التاريخ يعني في تركيا، يعني يتعاونون يعني مع الاطفال ومع المغاربة بصفة عامة، يعني هذا الشيء راه كيشهد، يعني كنشهدوا النوفل بهذه الخصال ديالو الطيبة. الحقيقة هي هذه باش نكونوا واقعيين. والله الله يرحم لهم الوالدين، الله يسهل عليه، الله يفتح عليه ابواب الخير. هذا الشيء اللي كاين. شهيده واش انت راك مع نوفل دابا؟ راك مع نوفل؟ انا معاه، انا معاه. سمعت صوتك، كيف راك اختي؟ لاباس؟ والله الحمد لله، الله يحفظك. عرفتيني بعدا؟ عرفتيني؟ عرفتك. الله يحفظك يا شهيده اختي، الله يكبر بك. الوليدات لاباس؟ كلشي بخير؟ الحمد لله، راه خليتهم. والله يحفظك. وجاية مع الدراري. ايوا عندك اجر شهيده اختي، عندك الاجر، هادشي راه ما ساهلش، عندك الله يسهل عليك. ربي يحفظك ويبارك فيك شهيده اختي. ملي كتشوفوا يعني العائلة باكملها يعني كتضامن مع الوليدات ولاد البلاد، هذا يكفي. داك الكلام اللي كتقولوا لا في واحد السؤال سولتها مولاي الشريف واحد السيدة، خوتي عطونا كتبت في ال partage، قالت لك واش غادي يرجعوهم للبلاد؟ خصهم يرجعوهم للبلاد ياك؟ دابا على حسب الفيزا ديالهم واش مساليه ولا ما مسالياش، على حسب البوليس شنو غيقول لهم، على حسب المحامي. هي في حاله غير اختي الا كانت المحكمة ولا كانت شي déclaration ما خاصهمش يرجعوا للبلاد، غيبقاو يسالي هو. وجي واش خصهم يبلغوا حتى السفارة ديال المغرب ولا لا؟ اكيد. واش من خلينا ساكتين اختي العزيزة، خلينا ساكتين بلا ما نجبدوا السفارة. تحية للجميع وصافي. يلا ايوا صافي صافي وصلات المعلومة. ايوا الله يصوب صافي، هذا ما كان. والله العظيم الله يصوب. ما يرجعوش قصيرين مسكين. شوف الوجبات الله يحفظه. راه هو داك الولد اللي وصلني. لا ما بينتوش، لا ما باينوش، ما باينوش. لا داك الولد اللي وصلني اللي خدام عند نوفل. هذا نوفل اكيد كتعرفوه. صورني كنصورني باش كنطلع معاه في الطوموبيله ديال طالوني تور، طالوني ترافل، travail agency، travail agency. الدراري اللي معاه اللي خدامين معاه دراري ولاد الناس، يعني الدراري السوريين اللي معاه ولاد الناس حقيقة هي هذه. والاتراك الحمد لله ما عمر لهم الدار، لا الاتراك ولا السوريين اللي كيشتغلوا مع نوفل، يعني من اطيب خلق الله حقيقة هذه. يعني الناس ديال اسطنبول كاملين كيشهدوا لهم يعني بالمواقف ديالهم والخصال ديالهم والطيبوبه ديالهم، يعني في جميع الحوايج. لودين مرحبا، تجي لودين هنا تركيا وهضري مع نوفل يعطيك ديك الطوموبيله ال rose يجيبكم المطار انت وراجلك. واعرة، شحال من واحد بغى يركب في الطوموبيله. كاينين جميع الالوان، جميع الالوان، تختار اللون اللي بغات راه كاين عند نوفل. عنده اللون الاحمر ولا ما عندوش اللون الاحمر؟ كاين اللون الاحمر، كاينه واحد الطوموبيل كليو صغيرة اللون الاحمر nouveau، كليو احمرين كبار. كاينين كبار ياك؟ كاينين جوج كبار وجوج صغار. غير تركبتي انت في ال rose؟ ركبت في ال rose وعمرها دباديب. هيا خليني انا ال rose والدباديب والدباديب، وشوفوا حط الحلويات والعصير. باقا في انطاليا غيتا؟ باقا في انطاليا، غنمشي لجورجيا موراها.